السلام عليكم. باقي مستمرين مع هاد لي فيديو على كونديد. وصلنا للشابيتر 14 من هاد ليستوار، ولكن قبل ما نبداو في هاد الشابيتر 14 خاصنا ضروري نراجعو شي شويه شابيتر 13 حيت هو مرتبط به. دونك شفنا في شابيتر 13 ان كونديد مع كونيغوند مع هذيك لا فيي فام، واحد لي دو فالي جوج خدامه، وصلوا للباراغواي. في الباراغواي كونديد كان طلب من واحد دون فرناندو اللي هو واحد لو غوفرنور الحاكم ديال هذيك المدينه. وصلوا للارجنتين، واحد المدينه ارجنتينيه اللي هي بوينوس ايريس. كونديد طلب من هذاك لو غوفرنور انه ينظم حفل الزواج ديالو مع كونيغوند، ولكن هذاك دون فرناندو شفناه انه بغى كونيغوند ليه. وجات واحد الفرصه ان واحد السفينه جايه من اوروبا كتقلب على كونديدو كونيغوند باش يقبطوهم، باش يشدوهم. علاش؟ لان عاقوا بان كونديد هو اللي قتل هذاك دون إيساشار، هذاك الجويف، داك اليهودي اللي كان كيمثل كونيغوند، مع صاحبه اللي كان شارك معاه كونيغوند اللي هو لانكيزيتور. شكون اللي اعترف على كونديد؟ هو هذاك السيد اللي كنا شفناه انه سرق كونيغوند لي ديامون الالماس ديالها، وهذاك الالماس كان عطيه لها لانكيزيتور. يعني فاش تقبط بهذا الديامون عرفوا بين انه ديال لانكيزيتور واتهموه هو بين قتل لانكيزيتور. غايقول لهم لا، يقول لهم انا غير سرقت لي ديامون، اما لي ديامون راه كانوا عند كونيغوند مع كونديد. كونديد غيكون مضطر انه يهرب، غتجي هذيك لا فيي فام تقول ليه هرب باش ما يقبطوش عليه، ولافيي غتنصح كونيغوند انها تبقى لان هذاك دون فرناندو غيحميها حيت كيبغيها وباغي يتزوج بها. دابا ممكن نكملوا شابيتر 14. Alors le titre du chapitre 14: Comment Candide et Cacambo هو واحد لو فالي، واحد الخادم. يعني شفنا كونديد جا من اسبانيا وفي لو باطو معاه لافيي وكونيغوند واحد جوج ديال لي فالي. واحد هاد الخدم واحد منهم سميتو كاكومبو furent reçus chez les jésuites du Paraguay. كيفاش كونديد وكاكومبو تم الاستقبال ديالهم عند لي جيزويت. لي جيزويت هما واحد الباباوات مسيحيين مشاو من اوروبا من اسبانيا ومشاو للباراغواي وكيحاربوا الملك ديال اسبانيا. وشفنا ان كونديد انضم لهاد الفرقه وجا في الباطو باش يحارب هاد لي جيزويت. دابا غيصدق غيمشي عندهم. علاش؟ لانه هرب من الارجنتين من هادوك دوك لو فيسو، ديك السفينه اللي جات تقبطو. دونك نعاودو: Comment Candide et Cacambo furent reçus chez les jésuites du Paraguay. يعني هنايا كونديد غيمشي من الارجنتين للباراغواي فين غادي يهرب. Alors les personnages اللي عندنا في هاد الشابيتر، عندنا كونديد اللي هو لو هيرو دو ليستوار اللي هو البطل ديال القصه، كاكومبو هاد لو فالي الخادم اللي معاه، كو كونديد ا اموني دو كاديش، هو اللي جابو معاه من ديك كاديس من ديك المدينه لاسبانيا، اي كي ام بوكو سون ماتر، وكيبغي بزاف لو ماتر ديالو. شكون هو الماتر ديالو؟ السيد ديالو هو كونديد. دونك كاكومبو كيحترم كونديد وكيبغيه. صحيح. انsuite عندنا واحد troisième personnage اللي هو لو كوموندون. يعني كونديد فاش غيمشي عند هاد لي جيزويت، هاد المسيحيين، هاد الباباوات المسيحيين في الباراغواي، غيتلاقى تما بواحد لو كوموندون خدام معاهم. شكون هو هاد لو كوموندون؟ غيكتشف انه هو سي لو فخير دو كونيغوند. شفنا في واحد الشابيتر ان كونديد حساب ليه واش كونيغوند مع اخ ديالها والعائله ديالها كاملين ماتوا، ومن بعد اكتشف ان كونيغوند حيه وتلاقى بها، ودابا غيتلاقى بلو فخير دو كونيغوند. لو ليو سي لو باراغواي. في لا شابيتر اللي داز شفنا لو ليو دو ليستوار سيتي لارجنتين بوينوس اير، دابا غنشوفوا بان لو ليو هو لو باراغواي. Candide s'enfuit, Candide غيهرب vers le Paraguay accompagné رفقة de son valet الخادم ديالو كاكومبو qui connaît parfaitement le pays. هاد كاكومبو عارف مزيان هاد الباراغواي. علاش؟ car il y est né، حيت هو اصل ديالو من هاد الباراغواي. وباراغواي والارجنتين ديك الوقيته كانت مستعمره اسبانيا. هذا علاش هاد كاكومبو داوه لاسبانيا دونك بحال عبد،
وها هو تلقى بكونديد وغيرجع مع عاوتاني الموطن الاصل ديالو. كاكومبو كونساي كونديد، غينصح كونديد باش غينصحو دو نو با كومباتر لي بير جيزويت. هو كونديد في الاصل كان جاي يحاربهم، دابا هاد كاكومبو غيقول لي ما عندك علاش تحاربهم، دابا انت هارب بوحديتك خاصك الحمايه، قال لي غتمشي عندهم وغتصالح مع وغادي معاهم اتفاق وتخدم معاهم، مي دو سو ميتر ا لور سيرفيس، بالعكس انه يعرض الخدمات ديالو عليهم، puisqu'ils ont un pouvoir، حيت عندهم واحد السلطه واحد القوه ابسولي دون لو بيي، عندهم واحد القوه والسلطه على هاد البلاد اللي هي باراغواي. دونك كونديد هرب من الارجنتين افيك كاكومبو وغيمشي الباراغواي، عند من غيمشي عند لي جيزويت، هاد لي بير جيزويت، وتما غيتلاقى بواحد لو كوموندون اللي هو لو فرير دو كونيغوند. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.